عجائب عجائب. روح قوة نعم. روح قوة الروح. نعم. يسألونك عن الروح. الله أكبر. قل الروح من أمر ربي. نعم. نظرنا يصل ككشان المجرات. مجرات. أي يصل حق. الله أكبر. بلحظة شو قوة في إنسان. الله أكبر. خليفة الله يا رب. مجهز بمختلف اقتدار قدرة. نحن الله أكبر. سبحان الله. نظر يصل. يقولون أنه قطب يلدز نجمة القطب الشمالي. ضوء ذاك النجم. نجم. نعم. يصل إلى الأرض 40 سنة ضوئية. الله أكبر. نحن هكذا نصل. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. بربك الكريم. نعم. نعم. سبحان الله. سبحانك. سبحان الله. سبحانك. جرم هل نحن نحمل. نعم. لا يعتبر شيء، لكن قوة اللي الله أعطى إحسان الرب للعبد. هذا عجيب. عم بيسألوا عن هذا الأمر. شو تفهموا أنتم؟ ما تفهم. بس جواب قل الروح من أمر ربي. الله أكبر. الله أكبر. مجرات اللي يقولون ملايين تريليون كتريليون سنة ضوئية. نعم. ما يصل. نظر الإنسان حتى واحد أعلى. نعم. ينظر يشوف. الله أكبر. لقد كرمنا بني آدم. حق. الله أكبر أكبر. الله أكبر أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. توبة يا ربي توبة يا ربي توبة. لازم تقدير الإنسان نفسه. وفي زمان وضع إنسان لا يقدر لا نفسه ولا نفس غيره. يظنون بلاش. لا مش بلاش. هذا عطاؤنا. حق. فمن أمسك. سبحان الله سبحان الله العلي العظيم. إنسان ما يقدر لا نفسه ولا نفس غيره. الله الله سبحانه وتعالى أعطاه
شيء ما في حتى ذات الإنسان اللي يكرم من طرف الحق ما يعرف حاله. الله أكبر. لم يعرف حقه ما كان يظلم واحد للثاني، ما كان يحقر واحد ثاني. حق. الله قدر، الله أعطى تقدير لبني آدم، لكن بني آدم بعضهم للبعض ما يقدر إلا الله قدر. نعم. سبحانه وتعالى. يا ربي توبة، يا ربي توبة، يا ربي توبة، توبة يا ربي توبة. لا يشغله شأن عن شأن، منها هو من الناس حتى من بني آدم فيه بعضهم قد ألبس أمر هو يقدر نفسه ونفس الثاني، التقدير لا يوزن بالميزان، أي ميزان مقياس. مقياس. مقياس لا مقياس. ننظر حالنا، خلقنا من جانب حق سبحانه وتعالى. قل هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. ما شاء الله. من هو من هو ضمير لا حد ولا ينعت. الله أكبر. هو الذي قال الله الذي دمتي، ما قال الله الذي، هو قال هو الذي يصوركم في الأرحام. أين هو؟ سأل واحد يهود عن سيدنا علي أين الله، ويقول هل لأين العين لا يسأل عنه أين خلق من خلق الله عز وجل، تعريفا وتعبيرا لبني آدم عن بعض الحقائق من بحر المحيط اللي لا يعتبر شيء. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الأسف لبني آدم بهذا الزمان هل ما يسعون أن يعرفوا عن أشياء
متعلق بالسماوات، ويشتغلوا بأشياء اللي ما له حظ له فيه. يا الله جعل لكل شيء حد وحدود، لا يمكن أن تتجاوز عن حدك. الله أكبر. نظر الشيء نظر الشيء. الله أكبر. الله أكبر. سبحانه وتعالى. يا رب علمنا حتى نترك جدال بيننا آمين. بغير سبب أو بغير طعم. بشرش حتى هروب جدال بين الناس من شرش أي شيء بالدنيا تقاسموا هذا من أول الآخر إلى الآن، ثم تركوا وراء أو أخذوا وتركوا كل شيء. ما في ولا واحد يعمل شيء من الدنيا من عالم المادة إلى عالم روحاني. روحاني ويشغله بكمال التشغيل. ذاك الرجل لو يقول لشيء كن فيكون. شو بده من الدنيا كلها؟ إذا أراد حب دنيا بكلامه كن فيكون. كلامه كان واحد متخرج من university. نعم، جامعة من الشام. يوما من الأيام إجا ضرب ذاك الباب. فتحته شفت واحد شاب سلم عليه: أريد أزورك يا شيخ. أهلا وسهلا. هو عرفني عن تعريف نفسه. قلت له: إذا أنت متخرج من جامعة الشام، أحكي لي واحد حديث أو غيره أسمع منك شو تعلمت. قال: إيه؟ قال الله سبحانه وتعالى، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رسول الله ينقل عن ربه، الله أكبر. ورب جل وعلا يقول يخاطب عبده، كل العبد. شو يقول حق جل وعلا؟ يا عبدي يا عبدي. شرف عظيم لا منتهى له.
يا عبدي اطعني اطعني اجعلك ربانيا. اجعلك ربانيا. ثم شرح حق سبحانه وتعالى لعبده قائلا تقول لشيء كن فيكون. اجعلك ربانيا. رباني منسوب للرب جل وعلا، ويكون إنسان رباني تقول لشيء كن فيكون. الله أكبر. لكن إنسان هلا بعصرنا في عصر الجاهلية الأولى وأبشع كمان، ما ينظرون أحاديث نبوية هل الله أعطاها لرسوله عليه الصلاة والسلام، وهو قائل أنه يا عبدي اطعني أجعلك رباني تقول لشيء كن فيكون. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. الناس يأتنا هذا أن يشتغلوا بما لا يعنيهم، يقولون نحن عصرنا عصر التكنولوجيا، نحن نعمل كل شيء بالتكنولوجيا عندنا. حق سبحانه وتعالى يقول أنه يا عبدي أطيعني اجعلك ربانيا. أنا بعطيك علم يا عبدي، هل لي بذاك العلم لو كان مقداره زيرو يوصلك إلى مقام أن الله سبحانه وتعالى يقول يا عبدي أطيعني أجعلك ربانيا. معناه كن تقول لشيء كن فيكون. الله أكبر. ما في لزوم تضعف حالك بالتكنولوجيا، لا، طاعة الرب يفتح لك مجال اللي ما كنت بفكر ولا تفهم. الله أكبر. الله أكبر. سبحانه وتعالى. عفو. فاتحة. ممكن بشيء سليم سلام. في الصحبة حضرتك قلت نظره هو شيء ونظري أنا شيء. الناس ليه تتخانق؟ يعني إذا هو نظر إلى النجم وأنا نظرت نفس النجم، هو يرى نفس النجم ولا غير؟ معلوم. إيه؟ غيره. الله أكبر. لو واحد إنسان ينظر دنيا يشوف نفس المنظر. الله دنيا. لهذا السبب قلت ليتشاجروا في عالم، يعني وكأنه في عالم لكل مخلوق يعني. إيه. لذلك ما في داعي إنه خناق وقتال يعني. ما في لزوم. الله أكبر. جهل، إغواء الشيطان. ماشي. سبحانه وتعالى. شكرا. ما شاء الله. معظم.